السلام عليكم، رمضان كريم، عواشركم مبروكه. جيت اليوم باش نهضر على رئيس الرجاء البيضاوي عزيز البدراوي. شنو الاضافات اللي قدم هذا الرئيس منين جا لدابا؟ على حساب انا الملاحظات ديالي وداكشي اللي تنشوف، يعني غير تبيع العجل وصافي. جابنا غير بلا بلا، ما جاب حتى شي اضافه للرجاء، ما جاب حتى شي حاجه. عطاونا اضافه وحده ضافها للفرقه. شحال ديال الوعود، شحال ديال الحوايج عطاهم، شحال ديال الوعود عطا للفريق، شحال شنو كان تيقول الجمهور، والجمهور اللي جابو تما بالاجماع، والناس خرقوا القانون باش يديروه هو رئيس. يعني شنو هما الاضافات اللي دار البدراوي منين جا لدابا؟ كلشي غادي يقول لك لا، خصنا نصبروا عليه، عاد بدا، عاد دار، ما عندوش الوقت، ما هادي ما هادي. ولكن لا، الا جينا نديرو مقارنة مع الضفة الاخرى ديال الوداد البيضاوي والبدايات الاولى ديال النصيري، راه بداية كانت عنده ناجحة 100%. شي مشروع فاش تيكون ناجح راه من ال départ ديالو، ماشي في ال départ ديالو شي بدا غلط. الا بدا غلط غادي يسالي غلط، الا بدا غلط وعاد تبقى تقلب على الاصلاحات غادي خصك مده طويله. داكشي اللي كنتي غديرو في عام خصك عامين وهي غاده. اولا الحوايج اللي دارهم السي البدراوي خايبين ولا اللي ما نجحش فيهم، هو انه المدرب والصفقات اللي كانوا جاو، هو تاق في واحد اللجنة تقنية الا كان تيتشاور معاها، حيت هما كانوا تيقولوا بلي هو اللي كان تيجيب اللعابه والله اعلم، وكانت اللجنة التقنية تتعطيه ال OK. بزاف ديال اللعابه اللي كانوا داكشي، يعني اللاعبيه جاو عشوائيا. شوفوا بحال دابا داك اللاعب الجزائري اللي جا ما لعبتاتوش هنايا وما كانش بغا فوزي البنزرتي. كاين عاوتاني هاد بيتر ويلسون اللي خرج لنا دابا ما دارتاتوش، تصور بالتوني حكمات له الفيفا ب 420 مليون. ها هي دابا عاوتاني ضغط اخر، 45 يوم الا ما اديتيش هذيك 420 مليون غادي توقف 3 ديال الانتدابات ما غاديش تنتدب. يعني هاد العام جوج مرات، الصيف والشتاء والصيف اللي موراه. يعني قمة العبث، قمة العشوائية. يعني اش غادي نقول لكم، هو كما تيقول لا يفقه شيء، لا في الكره ولا حتى في التسيير ديال الكره. راه حتى النصيري حتى هو هكاك، ولكن الناس اللي كانوا دايرين به هما اللي كانوا تيوجهوه. راه فاش بدا جاب مدرب عالمي اللي هو توشاك، قاد لهم فرقه اللي ضربات بهم سنوات القدام، داو بطوله، لعبوا ال demi-finale ديال ال Champions League، موراها زقلوها، الثالثة جابوها بعموته. المشروع ديال البدراوي مع الرجاء بداية متعثره، مدرب جايبو بالمشاكل، ما يمكنش حتى مدرب موقف 6 ديال المقابلات وجايبو وعارفو انت ما غاديش يوقف في البونتوج، تا لعبتيه الماتش الاول والثاني عاد عرفتي بان راه غادي يكونوا عقوبات على الفرقة ولا تحيدوا لهم النقاط، عاد انت حيدتيه. زائد اللاعبين اللي تتجيب لاعبين عشوائيين دازوا الرام ديال الجوالات، عاد بان شي نواور اللي هو بوزوق ولا تسبر ولد الفرقة، ولكن بوزوق اوهولو l'arrière gauche هذاك بلا ما نهضروا عليه، l'arrière droit، هادو كانوا شي لعابه ما كانوش تيلعبوا مع فوزي البنزرتي، ولكن منذر الكبير تيلعبهم. ولكن باش تجيب انت 10 ولا 12 لاعب يلا يصدقوا منهم جوج ولا 3 ديال اللعابه راه ما يمكنش، يعني صفقات فاشلة. وانا اللي زاد ضرني في راسي هو هاد بيتر ويلسون، يعني جبتي لعاب وسينيتي له وانت تتقول بانه ما داش في ال test médical، هو لا، هو فوزي البنزرتي اللي داز تحت التجربة ديالو وما عجبوش الاداء ديالو، بانه شمس العشية كما تنقولوا لاعب زرق بهاد العبارة هذه. وكيفاش سنيتي مع انت contrat، ودابا هو دعا الفرقة الفيفا وحكمات للفيفا الصالح ديالو، وانت عندك مهله باش تستانف الحكم، وخصك تجيب الاثباتات باش الا كان فعلا سقط في ال test médical ممكن ديك 420 مليون ما تبقاش. والمشاكل المادية اللي تنشوفو دابا، منين هو ما بقاش باغي يجبد من جيبو ولا ما باغيش يعاون الفرقة، علاش في الاول تتقول لنا انا دمي نعطي لهاد الفرقة، انا فلوسي نخسرهم على هاد الفرقة؟ انت عارف فرقه عامرة مشاكل، انت عارف فرقه فيها بزاف ديال الحوايج اللي ماشي هما هادوك. من الاول ما تدخلش، ما تخونش هاد الجمهور هذا، ما تفقد هاد الثقة اللي دار فيك هاد الجمهور هذا. بحال ضربتيها بال zéro. فين هي هاد الهضاضر؟ غنديرو ميسا، غنديرو كدا، غنديو هادي، غنديو هادي، وفي الاخر ما شفنا حتى شي حاجه. شفنا فرقه غير تتخبط. واش كاينه شي فرقه تدير vol؟ وفرقه هو في حسبان ياك، حسبان ما كانت عنده حتى ريال، وما عمرها فرقه ما تديرش vol spécial، راه ما يمكنش. ال vol الاولاني شحال يومين هما مسافرين، ال vol الثاني 3 ايام هما مسافرين، وما يمكنش، ما يمكنش. وكون ما كانش عندنا مجموعة سهلة فاش طحنا في الشامبيونز ليغ كون راه طارت الرجاء من الدور الاول، لحقاش ما يمكنش. راه عندنا راه groupe شي باش طحنا غير على قد الحال. اي فرقه في ال niveau ديال الرجاء راه غادي دوز بسهولة من هذه المجموعة هذه. راه بالدليل نشوفوا غير في البطولة الوطنية، الماتشات اللي تلعبوا على برا ما قديناش نربحوا، الماتشات اللي تلعبوا على برا ما قديناش نربحوا، تلقاو صعوبة تربحوا في وسط الميدان، حيت الجمهور تيدفع، الجمهور تيدفع، l'effectif réduit، داكشي محدود، حدو قدو. درتي الصينية للفرقة وما صورتي تا والو تا حاجه، غير شوهتي الفرقه. الصينية ما داروهاش حتى في ايامات الازمة كثار من هذه اللي فيها هنايا. يعني بزاف ديال الحوايج. انا بعدا انا من وجهه نظر ديالي رئيس جاب غير قوة الهضاضه، غير بلا بلا، ما شفنا حتى شي حاجه، ما شفنا حتى تغيير، ما شفنا حتى تغيير. والتونيات بقيتي علينا شركه، الصفقات كدا هادي انت تشريهم في ميكا كحلة وجايبهم بحال غادي تبيعهم في القريعه. راه بزاف ديال العشوائيه، بزاف ديال الهضره، هي الهضرة الخاويه. قهرتينا بالهضره، قهرتينا بالهضره. المنابر كاملين دزتي فيهم كاملين، ولكن ما شفنا حتى شي حاجه، شفنا غير النبوبي. ودابا هاد الكارثة ديال هاد بيتر ويلسون، هاد الحكم ديال الفيفا، شكون اللي يتحمل مسؤوليته؟ غيبقى على ظهر دراجة ولا غتخلصو انت من جيبك؟ بلاصة ما تعطي 420 مليون للفرقة وتعاونها بها ولا تحيد لها، تنقص لها المشاكل، غادي ياخذها لعيبة ما دار حتى شي حاجه. وزيد صفقات اخرين اللي غنبقاو باقي غادي نبقاو نزيدو شويه، غنبقاو نسمعو كل مرة غيخرج لنا من دوك اللعابه اللي جابو وما لعبوش، بحال داك اللاعب الجزائري رياض ولا ما نعرف شنو سميتو، ما دار تاتوش، تا هو ما لعب معنا تا ماتش عاوتاني، تا هو غادي نشوفو في litige في الفيفا. ما يمكنش هاد التسيير عشوائي عشوائي، وهادشي ما تيبشرش بالخير، ما تيبشرش بالخير. وهادشي اللي نقدر نقول لكم اليوم، والسلام.